هلا مبدعين ومبدعات، عساكم بخير. وياكم حسام من قناة دروينج، طريقة نحو الاحتراف. اليوم الفيديو مالتنا راح يكون عن العين، وراح يكون عن الأخطاء اللي تواجه كثير من الرسامين. فاليوم راح أسوي الخطأ اللي يوقع به كثير من الرسامين، راح أسوي الشيء الصحيح. هنا راح يصير الشيء الصحيح، هنا راح يصير الشيء الخطأ. فتابعوا وياي. طبعا أول ما نبدي برسم العين، الأكثر يبدون يرسمون هنا الحاجب يلا بعدين العين. هذا أول خطأ. فإحنا لازم شنو نبدي من العين وبعدين الحاجب. ثاني خطأ، أول ما يبدأ يرسم راح يسوي العين هيك. هذا الشيء خطأ. احنا إذا نريد نسوي كشي صحيح، نجي الخط هنا بالنص، نرسم الخط اللي فوق، الخط اللي جوا راح يصير هنا. هذه الأكثر ما حد يسويها. نفس الجزء اللي فوق، لكن شوية يكون أعرض من الجزء اللي فوق. هذا كملنا اللي هنا. الشيء الثاني، نريد نرسم مكان منتصف العين، البؤبؤ مال العين. هنا نريد الرسمة بالنص، يعني دا ينظر الشخص للأمام. هنا الشخص اللي يوقع به الخطأ إنه يرسم دائرة هنا بالمنتصف، وهذا الشيء خطأ. لازم أول شيء نحدد الشيء الوسط. هذا هو الشيء الوسط، حددناه. الشيء الآخر نجي نرسم هذه الدائرة. هنا نحدد، هنا يحدد مكان الوسط مال العين، وسط البؤبؤ. هذا هو وسط البؤبؤ. هنا راح يكون. نجي نرسم اللي دائرة. هذا الخطأ اللي يقعون به. هذا هنا ما يصير دائرة كاملة، لأن أكو جزء دائما مخفي تحت الجفن، مثل ما تشوفون. هذا يصير له هنا. الشيء اللي بعده، اللي يريد يرسم الجفن راح يسوي خط هيك. الجفن من نسوي هذا هنا يصير عدل ويا العين وينزل بالأخير، كذلك الجوا. هذا الجفن. نجرد نرسم الحاجب. الحاجب راح يرسمونه أكثر الناس بخطأ. هذا هذا الخطأ اللي يقع. احنا هنا شنو راح نسوي؟ اول شيء نقيس ويا العين. هذا راح يكون مكانه هنا بدايته. نرسمه بخط خفيف. هذه نهاية العين. هذا راح يكون هنا الحاجب. نجي نسوي عبارة عن خطوط. الشعر يبدي من جوا يصعد، هنا يكون عكس.
هذا فشي مبسط، يعني لا هو احترافي 100% ولا هو شيء بسيط جدا، تقدر أي شخص يعني يقدر يرسم هذا الشيء. نسوي له تضليل، هذا كملنا. نجي هسه للجفن، الأغلب يبقون على هاي الوضعية، احنا راح نسوي له شوية تضليل حتى يكون واقعي أكثر. مثل ما قلت لكم هذا شيء مبسط، يعني مو كذا رسم قوي، بس أحسن من هاي الطريقة الثانية. نمسح هاي الخطوط الزايدة. نجي هسه للشيء الثاني، هنا اللون هذا الجزء اللي بالوسط، فرد اللون البؤبؤ مال العين. هنا شي يسوون مثل الأخطاء اللي يسووها، يسووه بهذا الشكل. مثل ما تشوفون قدامكم. هذا الشكل اللي يسوونه أكثر الأشخاص. احنا لا، نجي طريقة بسيطة نقدر نسوي شكلها واقعي. نحدد الخارج لون قوي، بعد ما حددنا هذا الشيء الخارجي راح نجي نحدد المكان اللي ينعكس به الضوء. هذا المكان نمسح من هذا شوية حتى يكون مكان تضليل. الشيء الثاني اللي نسويه نضيف شوية خطوط لهذا البؤبؤ لما نخليه دائري حتى يكون شكله شوية واقعي. نجي نضيف هنا تظليل أسود اللي هو راح يصير الظل في منطقة الحاجب. مثل ما تشوفون قدامكم. الشيء الثاني نضيف خطوط عشوائية هذا الشكل، ومن جوا همينه
نسوي خطوط طوخ، خطوط قوية للون وخطوط ضعيفة حتى يكون اكو تمايز. نجي نظلل هذه المنطقة، مثل ما تشوفون قدرنا نحصل على شكل أحلى من ذاك بشي بسيط. نجي نسوي الرموش. الرموش هنا اللي يسويها يسوونها بهذا الشكل، يسووها باتجاه واحد وبهذا الشكل. هذا الشي خطأ، احنا راح نسويهن كل شي بالاتجاه مالته. راح نبدي من هنا، طبعا الرموش تكون مو متساوية بالطول بشكل عشوائي حتى يكون شكلها واقعي. هنا راح يتغير اتجاه الرموش، يبدي يتعدل وينعكس الاتجاه إلا هنا يبدي يصغر الرموش. مثل ما تشوفون صار شكلها أحلى من ذاك. إذا أريد نضيف لها فد شي ثاني يسويها واقعية أكثر، نضيف خطوط هنا كأنما خارج الشعر من الجفن الداخلي. راح يضيف لها فد واقعية أكثر. نريد نسوي بعد شي أزيد، نسوي الانعكاس مالتها هنا داخل العين. الأكثر هذا يبقوه مثل ما هو لازم شوية نضيف له تضليل، راح يكون شكله هواية أحلى. مثل ما تشوفون نجي نحدد هذا الجزء، طبعا هذا الخط مو هو الخط الرئيسي، احنا راح نرسم هذا الخط هنا، لكن شنو الرسمة بخط فاتح، افتح من لون الرسمة، هذا لازم يطوف.
هذا الخط اللي سويناه، هذا خط الدمع. أما خط الرموش فهو راح يصير خط ثاني يختلف عن الخط الأول. هذا هو خط الرموش، راح يكون من هنا هنا راح يكون هذا الخط. راح نسوي له بداية الرموش إلى هنا، راح يبدي ينعكس اتجاه الرموش. هذا راح يكون بهذا الاتجاه. مثل ما تشوفون كملنا هذا الجزء من الرمش الثاني. هسه نسوي الجفن. هذا هو الجفن الثاني. نجي نوضح هاي المناطق اللي يصير بها الضوء، انعكاس الضوء. قدرنا نكمل هاي العين وهاي. شوف الفرق اللي بيناتهم، فشي بسيط وسهل. فدائما أول رسمة إذا ما صارت وياكم صحيحة عادي كمل، ممكن بالمرة الثانية بالمرة الثالثة. أهم شي الشخص يكون عنده ثقة بنفسه واستمرار، يعني مو من أول مرة يأيس ويقول لا ما تصير بعد، لا، مرتين وثلاثة أكيد راح تضبط وياه كل رسمة يريدها. نوصل من نهاية الفيديو. إن شاء الله عجبكم هذا الشرح وعجبتكم هاي الفكرة. لا تنسون الدعم لهذا الفيديو، ضغط على اللايك، سوي اشتراك بالقناة وفعل زر الجرس حتى يوصل لك الفيديوهات. وإذا عجبك هذا الفيديو لا تشوفه الأصدقاء تسوي له شير. وإن شاء الله أشوفكم بالفيديوهات الجاية.